مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الخميس 21 نوفمبر 2019. واستقبلنا العشريه الاخيره لهذا الشهر بتسجيل ارتفاع طفيف في درجه حراره مقارنه بال 24 ساعه الفارطه. اليوم الحراره القصوى كانت في مستوى 17 21 درجه في اغلب الجهات باستثناء المرتفعات في مستوى ال 15. واليوم بتونس العاصمه سجلنا صعود المستوى ال 20. مميزات طقس اليوم شوفوهم اكثر من خلال تسلسل لصور القمر الاصطناعي. واللي يميز حاله السماء هو اجواء عموما قليله تسحب الى مغيمه جزئيا في فترة ما بعد الظهر، ونشاط الرياح اللي طلب منا نصيب المتابعة قرب سواحل من وصلت سرعتها إلى مستوى 50 كم في الساعة محليا. الليلة نبقى معنيين بنفس الخصوصية تقريبا، ظهور السحب المرتفعة في أغلب مناطق البلاد. قد نسجلوا ارتفاع نسبي في درجات حرارة الدنيا مقارنة بالأمس. الليلة الحرارة تكون من بين 10 إلى 14 درجة وفي حدود 6 درجات بالمناطق الجبلية الغربية. خلال يوم الغد إن شاء الله ما زلنا معنيين بأجواء مغيمة جزئيا على كامل البلاد، وممكن نسجلوا تراجع طفيف في درجات حرارة مقارنة بما تم تسجيله اليوم. تونس العاصمه خلال يوم الغد نتوقع تسجيل 19 18 في نابل، 20 في قليبيه، بالنسبه لزغوان 19 درجه، اقل في اقصى الشمال في بنزرت في مستوى 17، بمناطق الشمال الغربي 19 في تبرقه، 17 في باجه، 18 في جندوبه، ايضا في سليانه 17 درجه بالكاف، بمناطق الوسط 15 بتاله، بالقيروان 19 بجهه الساحل، بسوسه وبالمنستير 19 درجه، بالمهديه 20، بعاصمه الجنوب صفاقس وقرقنه حراره القصوى تكون في مستوى ال20، اقل بسيدي بوزيد وين نتوقع تسجيل 17 درجه، 15 في القاسرين، مناطق الجنوب الغربي 16 في قفصه، 19 في توزر، في قبلي تصل الحراره القصوى الى مستوى 18، 20 في قابس، وببقيه مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيره جربه نتوقع الحراره القصوى تكون في مستوى 19، 19 ايضا في مدين، 22 في تطاوين، و21 برمادة. بالنسبة للملاحة والصيد البحري بسواحلنا الشمالية منطقة سيرات وخليج تونس، الرياح في أغلبها من القطاع الجنوبي سرعتها من 15 إلى 20 عقدة، والبحر يكون مضطرب بالشمال بخليج حمامات وبجهة الساحل، رياح أيضا من القطاع الجنوبي سرعتها من 15 إلى 20 عقدة، تتقوى فعاليتها بعد الظهر، تتراوح من بين 20 إلى 25 وتصل مؤقتا إلى 30، والبحر يكون متموج إلى شديد الاضطراب بمنطقة الشابة، رياح جنوبية سرعتها من 15 إلى 20 عقدة تصل مؤقتا إلى 25، البحر يكون شديد الاضطراب فمضطرب، وبخليج قابس سرعة الرياح الجنوبية لا تتعدى 20 عقدة، والبحر يكون مضطرب فتدريجيا قليل الاضطراب. كالعادة نمدكم بفكرة حول حالة الطقس ببعض المدن والعواصم الأجنبية. نواكشوط 32 درجة، 21 بالدار البيضاء مع نزول الأمطار، 22 في الجزائر، في طرابلس سحب عامة قليلة، 22 أجواء مشمسة بالخرطوم ونتوقع تسجيل 35، 26 بالقاهرة بالبقاع المقدسة، 28 في المدينة المنورة، 32 في مكة المكرمة، سماء صافية بالدوحة بأبو ظبي، 26 24 في مسقط، طقس قليل سحب بالكويت وببغداد، 23 18 في دمشق، 22 في بيروت، و19 درجة بالقدس الشريف، باسطنبول طقس مغيم 17، وبأوروبا بروما نتوقع الطقس يكون ممطر 17 درجة، درجات حرارة في مستوى الأحداث بفيينا، 10 ببرلين وببروكسل، باريس 12 أمطار، في مرسيليا 15 12 في مدريد وبلشبونة 18 درجة. تطور الوضع الجوي خلال الفترات القادمة، نهاية الأسبوع تحمل في طياتها مؤشرات تغييرات سحب تدريجيا كثيفة مع أمطار مؤقتة رعدية بالشمال بالوسط وبالجنوب الغربي، رياح تتوصل في أغلبها جنوبية قوية قرب السواحل ومعتدلة فقوية نسبيا داخل البلاد، البحر يكون مضطرب إلى شديد الاضطراب بكافة المجالات البحرية، والحرارة القصوى تكون في مستوى 16 20 درجة بالشمال وبالوسط، أقل بالمرتفعات في حدود 14، وبولايات الجنوب من المنتظر باش تتراوح الأرقام من بين 18 ل 22 درجة. فعالية التقلبات الجوية تكون واضحة جلية خلال يوم الأحد، إن شاء الله باش تكونوا معنيين بتسجيل تراجع في درجة الحرارة، الأمطار الرعدية تبقى متواصلة في الشمال في الوسط وأيضا في الجنوب، وتتنقل التيارات الهوائية لتكون من القطاع الغربي تطلب منا نصيب من اليقظة خصوصا قرب السواحل وبالمرتفعات، وبح يكون شديد الاضطراب الهائج بكافة السواحل. مواعيد الشروق والغروب اليوم الغد، شروق الشمس بإذن الله يكون في الساعة 7:04 وغروبها في الساعة 5:07. لمزيد من المعلومات والإرشادات نذكركم بطرق الاتصال والتواصل بالمعهد الوطني للرصد الجوي، موقع الويب www.meteo.tn، تبعثوا إرساليات قصيرة ولا اتصلوا برقم الموزع الصوتي 88 40 40. أوقات الصلاة اليوم الغد، صلاة الصبح بداية من 5:33 دقيقة، ظهر منتصف النهار و12 دقيقة، صلاة العصر في الساعة 2:47 دقيقة، صلاة المغرب في الساعة 5:09، وصلاة العشاء بإذن الله في الساعة 6:37 دقيقة. شكرا على حسن متابعة والاهتمام، إلى اللقاء.